اهلا بيكم وفيديو جديد النهارده، ومعاكم امير اسعد من قناه ديكور الرسم. النهارده زي ما حضراتكم شايفين كده هنعمل حائط شاشه بارزه وبديل الخشب من البدايه للنهايه، واعرفك الشاسيه بيتعمل ازاي. تابع الفيديو للاخر وان شاء الله يعجبك. طبعا ده اللي انا لحقته قبل ما النجار يركب. زي ما حضراتكم شفتوا دي اللوحه، ودي القطعه الخشب اللي بتحط الاول. بيعمل زي فريم كده مربع، وبيعمل داخلي خشبه بيثبت منها زي ما حضراتكم شايفين، عشان لو حضرتك حبيت توصفه النجار يكون ما اشتغلش فيه. يعني بحاول اسهلها على حضرتك. وطبعا يعني انا هعرفك تكاليف بديل الخشب وبديل رخام وكل حاجة احنا هنشتغل فيها، بحيث ان انت محدش برضك لو انت ما عندكش فكرة بالموضوع محدش يضحك عليك يديك اسعار عالية. انا اعرفك الاسعار اللي انا متأكد منها. يعني الشاسيه انا مش متأكد من سعره قوي، فدي شغل نجارة. أنا مش هقدر أقول لك سعر، لكن كل اللي أنا هشتغل فيه بعد كده هعرفك سعره بالظبط. طبعا دي الطريقة اللي بيتعمل منها الشاسيه. عشان لو نجار حب يعملها أو كده، زي ما حضراتكم شفتوا بكل التفاصيل قبل ما تركب. وبعد ما بتركب بيوسع للحامل بتاع الشاشة وعلب الكهرباء زي ما قدام حضراتكم كده. بعد كده أنا ببدأ أدي وش سينتون للخشب، وممكن يركب على الخشب عادي مفيش مشكلة، بس لو خد وش سينتون زي كده بيبقى أفضل يعني. باخد مقاس اللوحة اللي أنا محددها، وببدأ أحدد على اللوح اللي أنا هشتغل عليه. طبعا اللوح ده المصري عامل 800 جنيه. أغلبية اللي في السوق مصري، يعني حتى لو أنا هبعتك لمكان تشتري منه هو غالبا المستورد قليل جدا بس موجود. بس المصري أنا شايف جودته كويسة جدا وممتازة واللمعة عالية، حاجة محترمة. ببدأ أفصله بالقطر زي ما حضراتكم شفتوا كده، بعدي مرة واتنين بالقطر وببدأ أفصله. اللوح ده ب800 جنيه. بعد ما قطعت القطعة المطلوبة ببدأ أراجع عليها عشان لو في حاجة زيادة أقدر أظبطها. بتأكد إن القطعة بديل الرخام مظبوطة. ببدأ أخد مقاسات الفتحات بتاعة الشاسيه بتاع الكهرباء والحامل بتاع الشاشة. بحط سيليكون بالطريقة اللي حضراتكم شايفينها. وبعد ما بحط سيليكون بارز ببدأ أجيب القطعة بديل الرخام أظبطها الأول تمام. وبعد ما أتأكد اللي هي اتظبطت على مقاسها بالظبط ببدأ أدوس على مكان السيليكون عشان يعمل زي ما حضراتكم شايفين كده. طبع لي الشغل المطلوب بطريقة سهلة جدا. وببدأ أفتح، بس أنا بقى لما باجي أفتح بالصاروخ بقطع أقل شوية. يعني أنا مش بقطع مكان الطبعة، بقطع الداخلي، بحيث بعد كده لما أنا أركب لو عايز أوسع شوية يبقى بإيدي، لكن أنا ما أعملش حاجة أوسع وبعد كده ما بقاش ليها حل. أنا بقطع أصغر، وبعد ما اللوح بيتثبت وبينشف وأنت بعد ما بتركب تقدر توسع بالصاروخ زي ما أنت عايز. زي ما حضراتكم شفتوا كده قطعت مكان الفتحات، وأبدأ أراجع تاني عشان أطمن المقاس بتاعي تمام. والفتحات زي ما حضراتكم شايفينها تمام. بعد كده بجيب السيليكون العظم التركي. الأنبوبة دي ب100 جنيه، وأفضل سيليكون ممكن تشتغل عليه هو السيليكون العظم التركي. بصراحة يعني حاجة ممتازة جدا. ببدأ أوزع. يعني هو ده عشان اللوح بياخد أنبوبتين، بس ده أقل من اللوح فممكن ياخد منك أنبوبة ونص. وبحط على الطروف بتاعته ودي مهمة جدا. ببدأ أثبت بعد ما اديت السيليكون، ببدأ أثبت على الحائط بالطريقة اللي حضراتكم شايفينها كده. طبعا لو سبت اللوح كده اللوح هيريح شوية، فانت الأحسن حاجة بتثبته. لو حطيت زي ما أنا اشتغلت كده أو مشابك قوية بتعمل بيها بردك مفيش مشكلة، بس أنا بضمن حاجة تحت الشريحة أو اللوحة بتاع بديل رخام عشان أضمن اللي هي ما تنزلش. بعد كده ببدأ أخد الشرايح اللي أنا هشتغل بيها زي ما حضراتكم شايفين كده، علشان أعمل الجناب بتاعة الشاسيه البارز أو الجناب بتاعة اللوحة زي ما حضرتك شفت كده. طبعا الناس اللي عايزة تعرف الفرق بين الحائط واللوحة، الفرق بيبقى 10 سنتي.
من أول اللوحة الوش البارز خالص، علشان لو انت هتعمل 4 سنتي الجنب اللي أنا بركبه ده. بعد كده بيبقى في 6 سنتي بيجي بديل الخشب، مثلا سنتي ونص. سنتي ونص وانت عندك 4 يبقى 5 سنتي ونص، فانت بتسيب 4 سنتي ونص للكهربائي يركب الليد بتاعه. لو انت مش تعرف تحكم القصة دي، خليها أكبر شوية، خليها 12 سنتي، عشان لو عملت الجنب بتاع بديل الرخام أكبر شوية وانت بتقطع البديل الرخام، ما يقفلش على الكهربائي وممكن ما يعرفش يشتغل. فأنا بديلك رنجات عشان ما تحتارش في الموضوع ده، يعني 10 سنتي أو 12 سنتي لو انت عايز تعمل بزيادة شوية. ببدأ آخد مقاس زي ما حضراتكم شفتوا في اللقطة اللي فاتت دي على الحائط، وبحدد بديل خشب، وبديل الخشب بتقطعه بالصاروخ بالطريقة اللي حضرتك شايفها كده، وبراجع. طبعا أنا شلت الطرف في الجنب بتاع بديل الخشب عشان لما أجي أحطه جنب الحائط يبقى مباشر جنب الحائط، لأن بديل الخشب بيبقى فيه طرف أبيض كده، ده زيادة عشان بيدخل في بعضه. فأنا أول قطعة دي مش محتاج اللي أنا الطرف اللي على الشمال، فأنا قطعته عشان يبقى مباشر للحائط زي ما حضراتكم شفتوا كده. طبعا ده بديل الخشب مستورد، والمستورد طبعا بيبقى أفضل في بديل الخشب ده. ال20 سنتي، ال20 سنتي بيبقى في حدود 380 جنيه. الأسعار اللي بقولك عليها دي هتلاقيها في الرنجات تقريبا بالظبط. ببدأ أقطع الخلع اللي في الشاسيه بالطريقة اللي حضراتكم شايفينها. باخد المقاس وببدأ أقطع بسفينة المنشار أو بالصاروخ بالعرض، وبعد كده بالقطر ببدأ أفصل القطعة. زي ما أنا بحاول أوضح لحضرتك كل حاجة أنا بعملها، علشان لو أنت أول مرة تشتغل في حاجة زي كده يبقى أنا برضك على قد ما أقدر وضحت لك طريقة الشغل. آخر 2 دول المكان بيبقى محكوم، فلازم القطعتين يدخلوا مع بعض. تبدأ تحط اللي على اليمين، وبعد كده بتحط اللي على الشمال، وبتبدأ واحدة واحدة كده لحد ما تضيف الاتنين مع بعض بطريقة مظبوطة. يعني اشتغل براحتك، خد وقتك فيهم لحد ما تظبطوا معاك. بعد كده ببدأ اخد قطعة قطعة من الجزء اللي فوق، طبعا عشان اقطعها بالظبط فانا بمشي بيها بالراحة عشان لو الحائط متشطب ما يتبهدلش. ببدأ اثبت قطعة قطعة زي ما حضراتكم شايفين كده. طبعا الحائط ده واخد 7 بديل الخشب، الواحد ب380 جنيه، السبعة 2660 زي ما حضراتكم شفتوا كده. وانا هحسب لك في الاخر برضك التكلفة الكلي وكل حاجة انا اشتغلت بيها، وهراجع لك على الاسعار تاني عشان لو انت تكتب ورقة او انت نسيت انا قلت اسعار ايه عقبال ما اشطب الحائط. هقول لحضرتك التكلفة كلها. لوح بديل الرخام 800 جنيه، بديل خشب 320 واخد 7 ب2660، 5 سيليكون عظم ب500 جنيه، الواحد ب100 جنيه. يبقى كده إجمالي بديل الخشب وبديل الرخام والسيليكون 3960، يعني 3900. طبعا هنا بتبدأ لو في حرف زي كده بتجيب معجونة تكون فيها غيرة شديدة عشان ما تفكش بعد كده، وتبدأ تقفل الحروف دي بنفس لون بديل الرخام، بتبقى شكلها أفضل شوية عشان اللحام ما يبقاش باين. زي ما حضرتك شايف كده بيبقى شكله ظريف، يعني اللون بيبقى نفس لون بديل الرخام. يبقى كده الحائط زي ما قلت لحضراتكم الحاجات البديل خشب وبديل رخام والسيليكون ب3000 مثلا 900. طبعا الشاسيه حسب النجار وحسب الشغل اللي هو بيعمله. أتمنى يكون الفيديو عجبكم وتكونوا استفدتوا. لو أنت استفدت من الفيديو ما تنساش تعمل لايك. لو أنت مش مشترك في القناة اشترك وفعل الجرس ليصلك كل الفيديوهات الجديدة. أشوف حضراتكم على خير الفيديو القادم إن شاء الله.